لو فتشت في تاريخنا الإسلامي عن أكثر القصص التي اختلط فيها الدين بالسياسة والفكر بالدم، ستجد على القمة حادثة واحدة، لحظة واحدة صارت رمزاً للصراع بين السلطة والفكر، بين النص والعقل، بين الدولة والمجددين. مقتل الجعد بن درهم. في هذا الفيديو سنغوص معاً في واحدة من أكثر القضايا حساسية وإثارة للجدل. هل كان إعدامه دفاعاً عن العقيدة أم جريمة سياسية تم تغليفها بالدين؟ قبل أن نبدأ، لو كان عندك شغف بفهم التاريخ بعمق وليس بالسرد التقليدي، ما تنساش تشترك في القناة وتدعمني بلايك، لأن الفيديو ده من أخطر وأدق الموضوعات اللي حنناقشها على الإطلاق. يلا بينا نبدأ. في إحدى خطب عيد الأضحى في الكوفة، وقف خالد بن عبد الله القسري والي العلاق القوي يخطب في الناس، يذكرهم بالأضاحي وبقصة الفداء، وبأن الله افتدى إسماعيل بذبح عظيم. فجأة وفي لحظة ستتحول بعد قرون إلى واحدة من أكثر اللحظات إثارة للجدل. قال جملته الشهيرة: أيها الناس، ضحوا تقبل الله ضحاياكم، فإني مضحي بالجعد بن درهم. ثم نزل وذبح الرجل عند المنبر. هذا المشهد ليس مجرد حادثة قتل، ولا مجرد قرار سياسي، ولا حتى مجرد فتوى لتصفية مفكر منحرف كما يصور البعض. هذه اللحظة تختصر عصراً كاملاً من الصراعات الفكرية التي لم تكن مجرد نقاشات هادئة في مجالس العلماء، بل كانت تؤثر بشكل مباشر في استقرار الدولة ووحدة الأمة وتوازن علاقة السلطة بالدين. لكن من هو الجعد بن درهم؟ ولماذا انتهى مصيره على هذا النحو الدرامي؟ ولماذا يراه البعض اليوم شهيداً للفكر بينما يراه آخرون رمزاً للبدعة؟ ولماذا أصبح اسمه مرتبطاً بأحد أكثر الانقسامات العقدية التي عرفها الإسلام؟ لنفهم قصة الجعد، يجب أولاً أن نعود إلى بدايات القرن الثاني الهجري، إلى مرحلة بدأت فيها الدولة الأموية تكبر وتتسع، لكنها تتشقق من الداخل. كانت هناك حركات سياسية وعسكرية تظهر بتتابع، وكانت هناك فرق كلامية تحاول أن تفهم الدين بطريقة مختلفة، خصوصاً قضية القدر وصفات الله والجبر والاختيار. هذا الجو المضطرب سمح بظهور مفكرين من نوع جديد، لا هم فقهاء تقليديون ولا هم ثوار سياسيون، بل مفكرون يحاولون إعادة تفسير العقائد الكبرى بلغة فلسفية. الجعد واحد من هؤلاء. يقال إنه من أهل خراسان أصلاً، ويقال إنه جاء إلى دمشق شاباً وتأثر بالجو الفكري الذي بدأ يجتاح المنطقة بفعل التلاقح مع الفلسفة اليونانية ومع مناقشات علماء النصارى واليهود. كثيراً من الباحثين يشيرون إلى أنه تأثر تحديداً بوهب بن منبه أو بلبيد اليهودي أو ببعض فلاسفة الشام، لكن الحقيقة أن المعلومات عنه قليلة ومتضاربة، وهذا جزء من المشكلة. نحن نناقش رجلاً لم تصل إلينا أي كتابات باسمه، ولم يصل من آرائه شيء مكتوب، ما ترك الباب مفتوحاً أمام كل اتجاه ليصنع صورة تناسبه. ومع ذلك هناك شيء يكاد يتفق الجميع عليه، أن الجعد كان أولاً من تكلم بوضوح عن نفي الصفات عن الله، ليس نفياً كاملاً كما سيأتي لاحقاً عند الجهم بن صفوان، لكن نفياً مباشراً للصفات التي تفهم على ظاهرها، مثل الكلام والاستواء والرؤية والمحبة والغضب وغيرها. يرى البعض أن الجعد لم يكن يريد هدم العقيدة، بل كان يبحث عن تنزيه الله من التشبيه، وأنه كان يرى أن إثبات الصفات كما هي يقترب من التجسيم. لكن المشكلة أن هذا النوع من التفكير في زمانه لم يكن مجرد رأي علمي، كان ينظر إليه باعتباره تهديداً مباشراً لمفهوم الله كما يفهمه عموم المسلمين، وبالتالي تهديداً لوحدة المجتمع. الدولة الأموية في ذلك الوقت لم تكن تفصل بين العقيدة والنظام العام. أي رأي في العقيدة يمكن أن يتحول إلى موقف سياسي، وأي خلاف فكري يمكن أن يصبح وقوداً لثورة. كان الأمر متشابكاً جداً، لذلك حين ظهر الجعد يتكلم بأفكار جديدة حول الصفات، لم تبقى المسألة عند حدود النقاش. الروايات تقول أن الجعد أثر لاحقاً في جهم بن صفوان، ذلك الرجل الذي سيصبح فيما بعد مؤسس الاتجاه الجهمي، والذي سيعدم أيضاً بسبب آرائه. وإن كان بعض الباحثين يرى أن هذا الربط مبالغ فيه، وأن الجعد لم يكن منظماً ولا صاحب مذهب متكامل، بل مجرد رجل يطرح أفكار متناثرة. لكن مهما كان الأمر، فإن وجود رجل مثله في دمشق عاصمة الأمويين كان أمراً حساساً للغاية. عرف عن الجعد أنه كان قليل الظهور، يميل إلى العزلة، لكنه كان مؤثراً في دائرة ضيقة من المتكلمين،
وكان يهمس بأفكاره في مجالس خاصة. هذا تحديداً هو ما أخاف السلطات: التأثير الفكري غير المباشر. الأفكار التي تنتشر بين طلاب العلم سراً أخطر في نظر الدولة من كتب واضحة معلنة. هنا بدأت رحلة الاضطهاد. حوصر الجعد فكرياً، ثم طرد من دمشق، وقيل إنه هرب إلى الجزيرة، ثم إلى الكوفة، وهناك وجد في البداية من يستمع له، فبدأ يطرح رأيه حول نفي الصفات بطريقة أكثر وضوحاً. يقول بعض المؤرخين إن الجعد قال عبارة شهيرة: إن الله لم يتخذ إبراهيم خليلاً ولم يكلم موسى تكليماً، وهي الجملة التي ستصبح لاحقاً الأساس الذي بني عليه قرار قتله. قد تكون هذه الجملة منسوبة إليه، وقد تكون أضيفت لاحقاً لتبرير قتله، لا يمكن الجزم، لكن المؤكد أن الجعد كان ينظر إلى الصفات باعتبارها تعبيراً مجازياً، وأن الله لا يوصف بصفات تشبه صفات البشر. في زمننا الحالي قد يبدو هذا رأياً كلامياً قابلاً للنقاش، وقد يقابله شخص آخر برأي آخر دون مشكلة. لكن في القرن الثاني الهجري كان مثل هذا الكلام يمس صميم العقيدة، ويهدد طريقة فهم الناس للدين. العلماء كانوا في الغالب يرفضون هذه الآراء ويرون فيها انحرافاً، والناس لم تكن تفهم تفاصيل الجدل الكلامي، لكنها كانت ترى أن أي كلام يخالف ظاهر النص خطر، وأنه قد يفتح باباً للتلاعب بالدين. ثم يأتي العنصر الأهم: السياسة. الأمويون كانوا في ذلك الوقت يحتاجون إلى تأكيد شرعيتهم عبر إظهار أنهم حماة الدين. لذلك وجود مفكر يتكلم في العقائد خلافاً للتيار العام كان يمكن بسهولة تحويله إلى فرصة سياسية. نقتل هذا الرجل لنثبت أننا حماة الإسلام. خالد بن عبد الله القسري والي العراق لم يكن رجل دين ولا عالماً، لكنه كان سياسياً قوياً صاحب شخصية صدامية، يحب الظهور ويحب أن يظهر بمظهر المدافع عن العقيدة. عندما قبض على الجعد لم يقدمه لمحاكمة، ولم يجمع العلماء ليناقشوه، بل أخذ القرار مباشرة. لماذا؟ لأن في ذلك الزمان السلطة تملك حق تحديد المصلحة العامة، وحق التدخل في العقائد إذا رأت في ذلك خطراً على الدولة. خالد لم يرد أن يجعل من قتل الجعد حدثاً عادياً، أراد أن يكون مشهداً عاماً، رسالة سياسية، بل قرباناً رمزياً. لذلك اختار عيد الأضحى، واختار المنبر، واختار أن يذبحه بيده، نفس مشهد الأضحية، لكنه أراد أن يظهر أن الدفاع عن صفات الله تضحية أعظم. لهذا قال جملته الشهيرة التي أصبحت جزءاً من التاريخ وموضعاً للجدل إلى يومنا هذا. السؤال الآن: هل كان قتل الجعد عدلاً أم جريمة؟ إذا نظرنا بالمعايير الحديثة: حرية الفكر، حرية التعبير، حرمة النفس، الحق في المحاكمة، فالإجابة واضحة: ما حدث كان جريمة مكتملة الأركان. رجل قتل دون محاكمة ودون فرصة للدفاع عن نفسه، ودون أن يثبت أنه حاول إفساد المجتمع أو إشاعة الفوضى. حتى لو كانت آراؤه خاطئة فالقتل ليس حلاً. لكن المشكلة ليست بهذه البساطة. إذا أردنا أن نحاكم الحدث بمعايير ذلك العصر فسنكتشف شيئاً مهماً: لم يكن هناك شيء اسمه حرية رأي بالطريقة التي نفهمها اليوم. كانت العقائد جزءاً من أمن الدولة. اختلافك في مسألة كلام الله قد يتحول غداً إلى حركة سياسية، لأن كثيراً من الفرق كانت تستخدم العقائد لتبرير مواقفها. لذلك الدولة كانت ترى أن التدخل المبكر ضروري. لكن السؤال الأعمق: هل كان الجعد خطراً فعلاً، أم أن الدولة ضخمت أمره لتثبت قوتها؟ هذا سؤال لا يملك أحد الإجابة عنه بيقين، لكن المؤكد أن الجعد لم يكن زعيماً سياسياً، ولا قائداً لثورة، ولا صاحب جيش. كان رجلاً يتكلم في مسائل كلامية، وهذا يجعل قتله حتى بمعايير ذلك الزمن مبالغاً فيه. علماء كبار بعد ذلك الزمن كالذهبي وابن كثير لم يدافعوا عن قتله بشكل واضح، رغم أنهم انتقدوا أفكاره. بعضهم قال كان مبتدعاً لكن قتله كان خطأ، وبعضهم سكت، وبعضهم دافعوا عنه بشكل غير مباشر حين انتقد أسلوب القسري. وهنا نصل إلى جوهر المشكلة: هل قتل الجعد كان دفاعاً عن العقيدة أم دفاعاً عن هيبة الدولة؟ الأرجح أنه كان الاثنين معاً. كان هناك علماء يرون أن أفكاره خطيرة، وكان هناك حاكم يريد أن يظهر بمظهر المدافع عن الدين. التقاء هذين العاملين أنتج تلك الحادثة. لكن لو حكمنا عليه بعقل الباحث الموضوعي فسنقول: الجريمة ليست في رأي الجعد، وليست في من خالفه، بل في تحويل الجدل الفكري إلى ساحة قتل.
ومع ذلك يبقى الجعد شخصية غامضة، لا نعرف عنه الكثير، ولا نعرف هل كان هادئاً أم متطرفاً، وهل كان عميقاً في تفكيره أم سطحياً. كل ما نعرفه أنه عاش في زمن كان فيه الخلاف العلمي يتحول بسهولة إلى صراع دموي. تاريخنا مليء بمثل هذه القصص، مفكرون قتلوا بسبب آرائهم، وحكام استخدموا الدين لتثبيت سلطتهم، وعلماء وقعوا بين المطرقة والسندان. قصة الجعد مثال واحد فقط، لكنها تكشف لنا عن طبيعة الإنسانية: الخوف من المختلف، الخوف من الأفكار الجديدة، الخوف من التغيير. وحتى يومنا هذا ما زال السؤال مطروحاً: هل نحمي العقيدة بالمنطق أم بالسيف؟ هل نناقش المختلف أم نلغيه؟ هل نواجه الفكر بالفكر أم بالعنف؟ قصة الجعد بن درهم تقول لنا شيئاً مهماً: العقائد القوية لا تخاف النقاش، والدول القوية لا تحتاج إلى قتل المفكرين كي تحمي نفسها. لكن في زمن الجعد كان الخوف من الانقسام أكبر من الثقة بالنقاش، فدفعت الأفكار ثمن ذلك. بعد مرور أكثر من 1300 سنة ما زلنا نتجادل حول الجعد: هل كان مجدداً أم مبتدعاً؟ هل كان ضحية أم صاحب مشروع خطير؟ الحقيقة أنه كان إنساناً، له ما له وعليه ما عليه. مات، لكن السؤال الذي طرحه لم يمت: سؤال الصفات، وسؤال العقل والنص، وسؤال العلاقة بين الفكر والدولة. كل ذلك استمر بعده وتطور، وأصبح اليوم جزءاً من تراثنا الفكري. لكن أهم درس نستفيده أن القتل لا يصنع يقيناً، بل يصنع خوفاً، وأن الحقيقة لا تنتصر حين يذبح شخص على المنبر، بل تنتصر حين يفتح باب النقاش بلا خوف ولا إكراه. في النهاية، سواء رأيت قتله عدلاً أم جريمة، لا يمكن إنكار أن الجعد كان أحد المفكرين الذين ساهموا بوعي أو دون وعي في تشكيل جزء مهم من جدلنا العقدي. وربما لو عاش في زمن مختلف لكان مجرد متكلم يناظر في المساجد، لا رجلاً يذبح عند المنبر. لكن التاريخ لا يرحم، والسياسة لا تنتظر، والدين حين يختلط بالسلطة يصبح أحياناً سيفاً بدلاً من كتاب. وهكذا انتهت حياة الجعد بن درهم، لكن قصته بدأت من لحظة موته. لو وصلت لحد هنا فأنا متأكد إنك شفت إن قصة الجعد بن درهم مش مجرد حادثة قتل، لكنها مرآة لعصر كامل من الصراع بين الفكر والسلطة، بين العقل والرواية، بين الحرية والخوف. ولو عجبتك الرحلة دي ما تنساش تعمل لايك علشان يوصل الفيديو لناس أكتر، وتشترك في القناة علشان نستمر في تقديم موضوعات عميقة زي دي، ونفتح ملفات التاريخ اللي محدش بيقرب لها. اكتب لي في التعليقات: هل شايف إن قتل الجعد كان عدلاً ولا جريمة تاريخية؟ أشوفكم في فيديو جديد، والسلام عليكم.